دكتور، أنت مختص في الأصوات، وسنوات من حياتك قضيتها نعم. مع الصوت. نعم. بس أنت صامت داخل المنزل. ايش بدريك انا صامت داخل المنزل؟ اشرح لي هاي القضية شلون هاي صارت. المعلومة منين اللي كان صامت داخل؟ في الحقيقة صح انت قلت. يعني انا بالنسبة لي البيت هو الراحة والطمأنينة مهم. والاسترخاء. مهم. أدع كل شيء جانبا. لذلك أنا وقتي من الصبح إلى الليل كل تدريبات وطلبة وجامعة وصوت وإلقاء، وأحيانا بعض الدورات، فأرجع إلى البيت وقد صرفت كل طاقتي. فإذا أنا أحتاج إلى الاسترخاء. توفر لي حياة الحمد لله، الحمد لله وشكر والشكر. الكثير لرب الكون أنه من علي بعائلة وزوجة رحمة الله عليها، الله يرحمه. وفرت لي كل أسباب الراحة والطمأنينة والأمان، وفقدتها يعني بالنسبة لي وقت مبكر أسميه، رغم أنه احنا خلصنا 32 سنة مع بعض. الله يرحمه. فقصدي أرجع حتى أخرج من هذا الجو ما أحبه. يعني الصوت والإلقاء موضوع أثارني منذ البداية. مهم. أنا عشت في هذه المدينة، تربيت فيها النجف، فهي مدينة تضخ كثير من المثيرات الصوتية والصورية. مهم. طقوس على مدار السنة، عاشوراء الكبيرة المقدسة اللي تحفل بكثير من الأصوات. النجف مدينة الأصوات الهائلة، يعني لا عدد رواديدها، لا يعني لا أفيهم حقهم. الشيخ أحمد الوائلي على رأس قراء المنبر الحسيني. يعني هي مدينة صوت، مهم. وكانوا يؤثرون على الناس بالصوت وقدرة الصوت على أن يؤثر ويبكي ويفرح زين دكتور. ويشحذ المشاعر. فأنا تربيت على هذا، يعني امتلأت أذناي بهذا العالم السمعي، فضلا عن الصوري، وهذه تنمية المخيلة يعني. لذلك هذا عندما جيت حتى أدرس الفن، أمامي اثنان من العمالقة يهتمون بالصوت والإلقاء. أستاذي الدكتور سامي عبد الحميد، وأستاذي رحمة الله وكلاهما رحل ورحمة الله عليهم إن شاء الله بدر حسون فريد. فوجدوا بي هذا الاهتمام بهذا الموضوع، حتى لما أنهيت الماجستير قالوا أنا خلاص سنترك هذه المادة، أنت التي. زين دكتور، راح نكمل كلامنا والدردشة لهذا اليوم، بعدين نروح فاصل وراجع لكم. يعني بهذا الفاصل أكيد بناء على طلب الدكتور ميمون الخالدي راح نسمع عبد الحليم حافظ. نعم، هذا هو شبابي يعني. نسمع إن شاء الله. حبيبي والله لسه حبيبي والله